ليه اوضه الفندق بتحسها مريحه اكتر من بيتك؟ تعال اقول لك. رغم ان بيتك ممكن يكون متكلف اكتر، بس الفنادق سابقه في حته ان هم فاهمين سيكولوجيه الراحه. بيبتدوا مثلا من الاضاءه. مفيش اوضه فندق محترم هتلاقيه عامل لك اضاءه وايت اللي هي البيضه الكول، من اللي هي بتخرم العين دي وتحسسك ان انت قاعد منتبه ومتحفز طول الوقت. لا، بتلاقيها كلها وورم لايتس وحاجات هاديه وحاجات هيدن، وموزعين الإضاءة مش نوع إضاءة واحد، تبقى حاجة مريحة. تاني حاجة الفوضى، أو خلينا نقول بلغتنا الكركبة. بتلاقيش كركبة في الفنادق. ليه؟ بتلاقي هدوء بصري هو عايز يحققه ويوصل له حتى لو المساحة صغيرة. مش هتلاقيه حاطط لك حاجة تكركب لك المكان. طبعا احنا عندنا مشكلة ان احنا عايزين نستغل كل سنتي. يا سامعك يا حجوجة اللي بتقول الكلام ده. مفيش فايدة. مش لازم كل سنتي تستخدموه. على فكرة السنتي اللي هتسيبه فاضي انت كده بتستفيد بيه، ان انت بترتاح بيه احسن من الدوشة والزحمة. تالت حاجة بقى الالوان. الفنادق غالبا شغالة على باليت هادية جدا، فيها بيج، فيها وود، الحاجات الهادية اللي بتريح الاعصاب. درجات رمادي خفيف كده عشان يهدي المخ برضو. نبقى كده هدينا مخ واعصاب اهو، ما دخلناش طب. اما في البيوت بتلاقي الحيطة كافيه، والكنبة نبيتي، والستارة موف، وألوان لم نسمع بها من سلطان. خليك فاكر إن البيت الجميل مش شرط اللي يكون فيه تفاصيل كتير، لكن هو البيت اللي فيه هدوء كتير. سلام.